السلام عليكم ورحمة الله. هذا مسجد العتيق، مسجد الرحمة العتيق، موجود في شاطئ La Sirène تاع برج الكيفان. وهذا هو الشاطئ La Sirène تاع برج الكيفان. شوية ماشي معمر بزاف، الناس راها تعوم. كما راك تشوفوا la plage راها نقية ما شاء الله، ولا راهم يعمو غير الدراري مع السخونه هذه. ربي يجيب الخير. السلام عليكم.